وأيضا حفظ الصيام يحتاج إلى حفظ، يحفظ صيامه من كل أمر يخل به. وقد قال عليه الصلاة والسلام تنبيها على هذا المعنى: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. ورب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش، وقائم ليس له من قيامه إلا التعب والنصب. ولهذا حفظ الصيام من أهم ما يكون، أن يحفظه عن الآثام، عن ما يسخط الله سبحانه وتعالى، عن اللغو، عن قول الزور إلى غير ذلك. ومن حفظه أن يعمره بالذكر لله سبحانه وتعالى.